بسم الله الرحمن الرحيم. هاي كواليتي من القاهرة تقدم إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. أين اللاهون أين اللاهثون أما آن لهم أن يفيقوا. فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه. أرأيت يا هذا لا أنساب يومئذ، الكل يفر ويهرب، ولكن إلى أين؟ يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. فلم التكبر ولم التجبر ولم الغرور؟ يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. فهل انتهيت؟ فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى، وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى، وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى. بصوت القارئ مشاري بن راشد العفاسي.